من هم الهيبيون؟ عبدة الشمس، متصوفة الحب. في ستينيات القرن الماضي انطلقت حركة الهيبيين التي احتضنت السلام والموسيقى والحب غير المشروط والاكتشافات التي غيرت العقول. مصطلح هيبي جاء في الواقع من كلمة هيبستر، وغالبا ما كان يستخدم للإشارة إلى الحشد البوهيمي الأصغر سنا. أطلق الاسم في البداية على أطفال الطريق الذين اعتقدوا أن عليهم ممارسة الحب وليس الحرب، وأطلق عليهم أحيانا اسم أطفال الزهور. كان الهيبيون رائعين حقا، والآن في القرن 21 سيعتبرك الجميع مجنونا ويسألونك من هم الهيبيون؟ انتشرت الحركة من وسط جامعات الولايات المتحدة، على الرغم من أنها امتدت إلى بلدان أخرى بما في ذلك كندا وبريطانيا. يميل الهيبيون إلى أن يكونوا متسربين من المجتمع ويتخلون عن الوظائف والمهن العادية. لقد روجوا للانفتاح والتسامح كبدائل للقيود والأنظمة التي رأوها في مجتمع الطبقة الوسطى. غالبا ما مارس الهيبيون علاقات جنسية مفتوحة وعاشوا في أنواع مختلفة من المجموعات العائلية. الهيبي شخص ذو مظهر غير تقليدي، وعادة ما يكون لديه شعر طويل ويرتدي خرزا. ما نعرفه عن الهيبيين يشير إلى أنهم صغار السن إلى حد كبير، على الرغم من أن العديد منهم يقتربون من منتصف العمر. معظمهم من أسر جيدة من الطبقة المتوسطة مع بعض التعليم. يقولون إنهم لا يستطيعون تحمل قيود مجتمعاتنا وتقاليدها ونفاقها، ولذلك فقد قرروا الانفصال وإنشاء مجتمع الفرح الخاص بهم في وسط مجتمعاتنا. حرب فيتنام. إن الهيبيين معروفون برفضهم للقيم التقليدية، والحروب من أكثر القيم التي يرفضها الهيبيون ناشر السلام والحب. يمكنك القول إن لديهم شغفاً ضد الحرب وبالتأكيد حباً للسلام. جاء هذا الشغف على شكل غناء واعتصامات واحتجاجات. كانت معارضة حرب الفيتنام قوية جداً خلال هذا الوقت، واكتسبت حركة الهيبيز ازدهاراً بسبب مواقفها الرافضة للحرب والمطالبة بالسلام. وبسبب حقيقة وجود تغطية تلفزية إعلامية تم تشكيل جماعات مثل إيست فيلاج في نيويورك وهايتشبوري في سان فرانسيسكو. وكان الجمهور قادراً على رؤية ما كان يحدث في فيتنام، وهذا ما جذب قلوب الأمريكيين في جميع أنحاء البلاد. بدأت حركة الهيبيز من خلال اعتصامات سلمية صغيرة للتعبير عن معارضتهم، وعندما انتشرت الأخبار وظهرت لقطات جديدة لقساوة ما يحدث في فيتنام، أصبح الناس أكثر تعاطفاً، وانضم المزيد من الناس إلى تلك الحركة. كان هناك أيضاً المزيد والمزيد من الناس ينضمون إلى الحركة المناهضة للحرب، وشملت هذه الحركة قدام المحاربين الذين ذهبوا إلى حد التخلص من أي ميداليات فازوا بها خلال فترة خوضهم للحرب. مفهوم قوة الزهرة. صرخة قوة الزهرة يتردد صداها في الأرض: لن نذبل، سنزهر آلاف الزهور. صاغ الشاعر ألين جينسبرغ تعبير قوة الزهرة في عام 1965 كطريقة للناس لتحويل الحرب إلى سلام. الهيبيون لم يكونوا مجرد تجربة. كما ذكرنا سابقا، ظهر مفهوم قوة الزهرة أيضا كمقاومة سلبية لحرب فيتنام خلال أواخر الستينيات، وقاموا بتوزيع الزهور على كل من الجمهور والجنود. ربما كانت إحدى أكثر اللحظات المؤثرة للهيبيين عام 1967، حيث سار 100,000 من الهيبيين بسلام إلى البنتاغون في محاولة لإسماع صوتهم، وقد استقبلوهم بحاجز بشري من 2500 جندي يحيطون بالبنتاغون. استمر الاحتجاج قرابة 3 أيام قبل استعادة النظام. حركة الستينيات. الهيبيون حركة الستينيات التي غيرت أمريكا لاقت في منتصف الستينيات ثقافة مضادة لم يسبق لها مثيل في جميع أنحاء الولايات المتحدة، مما أدى إلى تحريض كل الحركات الرافضة والأمريكيين الأكثر استقامة، وكذلك الحركات الرافضة للاشمئزاز كالحرية الجنسية وممارسة الحب بدلاً من الحرب التي يتبعها الهيبيون. اندمج الهيبيون في المجتمع بشكل حركات تحررية جديدة بأسماء مختلفة وتوجهات مشابهة من نشر الحب والفرح والسلام.
كما أن هناك مزرعة لغاية يومنا هذا في ولاية تينيسي تضم حوالي 200 شخص يتبعون أسلوب حياة الهيبر، ولكن عليك التخلي عن ممتلكاتك وتوقيع عقد أن تكون فقيرا ولا تمتلك شيئا. 3 أيام من الموسيقى والسلام. في عام 1969 مهرجان موسيقى البوب في نيويورك بالنسبة للعديد من الهيبيز وجيل الستينيات ذروة سنين التجارب التي عملت على تغيير المجتمع وتقاليده. جمع حوالي 500,000 فرد في مزرعة ماكس يصغر لإنتاج الحليب واللبن داخل منطقة ريفية في نيويورك. جمع الحفل العديد من الأشخاص من مختلف أنحاء العالم، حيث ذكرته صحيفة رولينج ستون على أنه من أهم 50 حدثاً في تاريخ الروك أند رول، وحصل على جائزة أفضل فيلم وثائقي لعام 1970 بعنوان وودستوك، وصار موضوع جدل كبيراً. وخلال الحفل كان الحشيش والماريجوانا يباعون بشكل علني للجميع، وكان الجميع حراً ليفعل ما يشاء طالما أن فعله لا يتضمن عنفاً تجاه الآخرين، بدءاً من تعاطي المخدرات أو تدخين الحشيش وصولاً إلى عدم ارتداء الملابس أو ممارسة الجنس. الهيبز مجموعة من الشبان والشابات الذين ظهروا في بداية الستينيات، وقد أطلق لقب الهيبي على هؤلاء الذين يحملون مبادئ الحب والسلام قريبا من قلوبهم. فالهيبز الأصليون كانوا حركة عملت على تغيير العالم وليس لاتباع الموضة كما يفعل العديد من شباب جيلنا الجديد اليوم. وأنتم متابعين برأيكم أيهما أفضل، ممارسة الحب أو ممارسة الحرب؟ شاركونا في التعليقات. إلى اللقاء في مقطع مقبل.